ارفع راسك فوق، ليش حط راسك في الأرض وماشي؟ بطلوها يا جماعة، ليش لازم لما تستلم الكرة تحط راسك في الأرض وتضلك ماشي؟ شوفوا، أنا واحد من الناس اللي كانوا هيك بالزمانات، لأنه كان فهمي للعب كرة القدم ناقص. امسك الكرة وضلك ماشي لحد ما تخبط في العارضة، ما بينفع يا جماعة. سواء كنت بتلعب 11 ب11 أو حتى لعب خماسي، لابد إنك تشوف وتقرأ الملعب بشكل جيد. طب متى أقرأ الملعب؟ هل أوقف الكرة وأشوف الملعب بعدين أرجع أكمل؟ لا، قبل لا تستلم الكرة خذ نظرة سريعة على الملعب، شوف وين زملائك، كمل. صار الآن في ذهنك خريطة واضحة للملعب، قادر إنك تتخذ قرار جيد حتى لو عينك على الكرة. طب إذا ما لحقت تاخذ نظرة، استلم الكرة وغير اتجاهك أو بتغطي على الكرة بجسمك لحد ما تاخذ نظرة سريعة وتقرر، ولكن اوعك تتخذ قرار بدون ما تقرأ الملعب أو تنزل راسك وتضلك رايح على المرمى. اوعك. شوفكم الأسبوع الجاي.